السلام عليكم، اش كتعاودوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ عواشركم مبروكه. الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والهنا وما كنتمناو يا ربي، والله يرحم جميع الاموات يا ربي العالمين. نتمنى يا ربي هذا رمضان غادي يجوز بسلام ان شاء الله يا ربي. هذا الشيء هو اللي كنتمناو البنات. اليوم غادي نبدا معكم النهار ديالي، غادي نشوفوا النهار ديالنا كيفاش غادي يجوز، واش غادي نعملوا فيه. والله يا البنات باقي ما عارفه حتى شنو غادي نطيب الغدا ولا حتى شي حاجة. الله نوض في الصباح، وليداتي مشاو للمدرسة وانا هنايا كما فطرنا. اول حاجة غادي نجوز هاد المواعن اللي حنا قشوع ياك البنات، المواعن اللي فطرنا بهم، وغادي نشوفوا شنو غادي نطيبوا الغدا مع بعضنا ان شاء الله. وبالنسبة للبنات اللي باقي ما تسجلوش في اوريفلام، كنقول لكم مرحبا بكم، راه كاين الرابط في اول تعليق البنات. دائما كان اي فيديو غادي ننزل، اي وحده بغات تخدم على راسها وبغات تعاون راسها ووليداتها البنات، غير من دارك البنات. دابا بحالي انا كما نوض في الصباح فطرت وليداتي مشاو للمدرسة وانا فطرت، وهنايا كنسالي الشغل ديالي ونشوف الغدا شنو غادي نعمل فيه، وغادي تبقى انا البنات العشية خاوية ونخدموا فيها. الخدمة دابا ولات ساهله ساهله بزاف، غير من دارك حدا وليداتك، ما تحتاج البنات تخرج ولا تمشيو لشي موطع ولا تبقاو تعرضوا على عائلتكم او لا نهائيا. البنات الحمد لله كاين مواقع التواصل الاجتماعي، تقدر تسجلوا البنات وتخدموا على راسكم البنات. ما تبقاش غير جالسة في الدار وكتبقى طالعه هواده في الفيسبوك. وتبارك الله ما شاء الله بنات كلشي خدام وكل شيء مدبر على راسو. شحال غتبقى تقول راجلك عطيني عطيني عطيني، راه هذا الدوام تعياو البنات، والله الا تعياو وتحشموا. الا كنتو كتحشموا بحالي انا، والله الا تا كنحشم نقول الراجل ديالي عطيني عطيني عطيني. وشحال من مرة كنكونوا خارجين وهو كيبغي يشري لي، كنقولوا لا ماشي دابا، لان انا عارفه شنو كاين، انا عارفه شنو خصني وشنو ناقص لي في داري. واخا هو مسكين كيبغي يشري لي بزاف ديال الحاجات، وشحال من مرة انا كنتعرض له وكنقول له لا لا لا، لان عارفه البنات، عارفه الظروف ديال الحياة، عارفه شنو تابعوا، عارفه شنو المصاريف. تبارك الله نتوما كتشوفوا الغلا فين وصل، الله يستر يا ربي، ما عرفناش فين واصل بينا هادشي. وما تجي رمضان ما تبقاش يا اختي جالسة، نوض خدم على راسك. الخدمة سهلة والله الا سهلة البنات، خصوصا ملي كنعملوا يد في يد وكنتعاونوا مع بعضنا، والله الا حتى كنوصلوا كاملين. وهنا البنات ساليت ديك المواعن اللي غسلت، وهنا قسنيش انا غادي نوجد معكم واحد الغديوه اللي خفيفة. والله الا الانسان كيحير البنات يوميا شنو غطيب اليوم وشنو غطيب غدا، ولكن بزاف منا كنجيبوا واحد الافكار وكنجيبوا الافكار البنات. ملي كنفتحوا النبيره كنشوفوا شنو عندنا، هذوك هما الافكار، هما الافكار ديالنا شنو غادي نطيبوا للغدا. هنا البنات غادي نطيب اباون. هاد إباون الصراحة مزيونين فتيين البنات، ديك الإباون اللي صغارين فتيين. غنطيب انا نهدكم ثلاثة البنات في الهضرة، غادي نبخرهم البنات في الكسكاس. وهانتوما معايا مني la commande الله وصلت ليا البنات، ماشي بزاف الله، شي نقول لكم شي ساعة د المكانة واقيله. وقلت نرد الغدا، نرد بعدا الغدا يطيب، وغادي نشارك معكم la commande ديالي. هنا البنات ملي غنسالي نعملو يطيب وغنكوزو نيشان باش نشارك معكم la commande ديالي اللي جبتها في هذا الشهر البنات. la commande ديالي الثانية تقريبا البنات. دائما كل commande كنجيب، حتى شي واحد ما كيطلب لي شي حاجة، حتى شي واحد ما كيقول باغي شي حاجة. علاش بزاف ديال الناس كيصعبوها على راسهم؟ والله الا كتصعبوها على راسكم البنات. انا كنهضر خصوصا البنات اللي دخلون عندي، البنات اللي تسجلوا من الطرف ديالي، ها هما مسجلين معايا وحاصلين على كود ديال اوريفلام، ولكن راه ما مفعلينش الكود ديالكم، فحال ما محسوبينش عند اوريفلام. علاش ملي كتقول اول la commande خصك تخرج بعدا غير واحد 200 درهم، خرج la commande ديالك باش تفعل الكود ديالك، وديك الساعة انطلق خدم على راسك. هذه كتجي لهم صعيبة، كيبقاو واقفين كيتفرجوا في ال groupe وكيتصنتوا على البنات. ما عرفتش شنو هو المشكل، واش ما يمكنش ما عندكمش، واش ما كتشريوش شي شامبوال، واش ما كتشريوش شي gel douche، كولغات ديال السنان، شي حاجة اللي شخصية البنات. ما تشريوش شي حاجة اللي نتوما ما محتاجيناش، شريو داكشي اللي نتوما كتحتاجوا في الشهرية ديالكم دائما. هنا البنات غادي نقصص الربيع غادي نقصصو. وبالنسبة هنايا البنات شبعت له الثوم. انا الصراحة البنات ما عنديش مع الثوم بزاف، ملي كنكون خصني ناكل ديك الحاجة كنعمل ثلاثة الصراحة ما كنفوتاش. ولكن هنايا اصلا والله الا ما كانت عندي واحد، ما عنديش الشهية الماكلة نهائيا، وعارفه راسي ما غاديش نتغدى، وشبعت الثوم للزوج ديالي تبارك الله. ودابا غادي نشارك la commande ديالي معكم. la commande البنات كيجيبوها لكم حتى الدار، حتى كيصونيو عليكم في الدار، كتهود تخلص اولا الا كنتي مخلصة fois cash او لا كتخلص عند التسليم. البنات انا اكثرية دابا وليت كنخلص عند التسليم احسن، حتى كيجيبوني la commande عاد كنخلص la commande ديالي، من احسن كتجيني، وكل واحد كيفاش. وبالنسبة اول حاجة غادي نبداو بها هي هاد الكريمة ديال اليدين. البنات بالنسبة للكريمه ديال اليدين ماشي ديالي، هادي طلباتهم لي واحد السيدة، طلبات لي جوج، وكيجي معاهم البنات واحد مبرد ديال الاظافر. هذا كيعطيوهكم بالمجان البنات، ملي كتشري وحده كيعطيوك واحد بالمجان. دابا هادو غنعطيهم لمواليهم، ماشي من حقي نديهم نهائيا لان هما اللي مطالبين la commande ديالهم. بالنسبة هذا شنو كنت غنقول؟ بالنسبة لهاد نوفاج، هذه البنات عاد كملت نوفاج كاملة البنات. هذا جبتهم انا لراسي، هذا واحد المقشر البنات كيقشر لكم الوجه، كتعملوه بالليل. وديك الساعة غادي نشارك معكم الطريقة كيفاش كنستعمل نوفاج والنظام ديالو والمفعول ديالو ان شاء الله يا ربي. وهذه كريمة ديال نوفاج حتى هي، هذه كريمة ديال قايله البنات، هذه خطيرة خطيره. المهم la marque كاملة هي كتهضر على راسها. وهذه بارفان خطيرة خطيرة البنات. عرفتي انا الصراحة كنت كنشوف عند البنات ما عارفاش كانوا ما كنتش عارفه لان كيتقداو من اوريفلام، انا حاسبه غير ما نعرف ربما كيشريو بارفانات اللي شي d'origine او لا ما نعرف، ولكن عاد تاكدت لان اوريفلام هي اللي كتساهل البنات، والله الا كتساهل. اي ثمن عملاتو في اوريفلام في بارفانات كتساهل. عرفتي واحد الريحة يا البنات، واحد الريحة كتحمق. هذه جولداني جول معروفة البنات، معروفة خصوصا البنات اللي خدامين في المعامل، هذه بعدا كيطيروا بها. انا واحد السيدة كاع ما كنعرفها مسكينه، وكانت كتفتش عليها، كتسنى شي وحده تجيبها لها، وتباعت البنات والله ما بقات لي، تباعات غير شميتها وصافي انا، ولكن غادي نعاود نجيبها ان شاء الله وصافي. هذه هي la commande ديالي البنات. وهنايا غادي نجوزو نكملوا على الغديوه ديالنا المتواضع. كما كتشوفوا هنايا كنت قصصت الربيع معكم والثومه وإباون حتى هما بخرتهم معكم. وهنا غادي نجمعوا كلشي في هذا الطاجين وغادي نعملوا التوابل البنات. عملت شوية ديال الزيت مخلطه، عملت شوية ديال التحميره وشوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون والملحه وشوية ديال الحامض مصير وصافي البنات. وهنايا غادي نشحرها مع بعضيتو وصافي. كما كتشوف انا كنوريكم ديك الحامضه كنت باقي ما حركتهاش، غير نزلتها فوق منه. ايوا صافي البنات، هذا هو الغدا ديالنا. نتمنى هذا الفيديو غادي يعجبكم البنات. ما تنساوناش ب les j'aime ديالكم وبال partage، فعلوا الجرس باش يوصلكم ما هو جديد. واي وحده بغات تنضم لل groupe ديالنا البنات، غادي تجبر النمرة ديال الواتساب غادي تجبروا في اول تعليق. ومرحبا بكم البنات، ومع السلامة، ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.